السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماذا لو خرج شيخ الأزهر أو المفتي أو عالم من علماء المسلمين وقال إن هذه الآيات يجب أن تحذف لأنها ليست من القرآن؟ بالتأكيد سيكون قد خرج من الإسلام، لكن هذا لم يحدث ولن يحدث. لكن عند المسيحيين حدث شيء مشابه. الأب متى المسكين اعترف بتحريف الإنجيل، ولمن لا يعرف من هو متى المسكين فهو واحد من علماء ورهبان المسيحية. في سنة 1954 اختاروا بطريرك الكنيسة الأرثوذكسية الأنبا يوساب الثاني وكيلا له في مدينة الإسكندرية. توفي سنة 2006، ويقال إنه كان أب اعتراف البابا شنودة، لكن حدثت خلافات بينهم بسبب جرأة الأب متى المسكين العلمية، ولأنه كان بيعترف بأشياء لا ترضي الكنيسة رغم أنها معلومات موثقة ومتفق عليها في المجتمع العلمي. اليوم ننقل شهادة القمص متى المسكين على تحريف الإنجيل الموجود بين أيدي المسيحيين اليوم، فتابعوا الفيديو للنهاية. بداية أرحب بكل الزملاء المسيحيين اللي بيشوفوا الفيديو، وبالتأكيد أرحب بكل الإخوة المسلمين الأعزاء. ولو أول مرة تتابعني اشترك الآن في القناة وانضم ل 332 ألف مشترك، ويا ريت لو عجبك الفيديو تضغط لايك عشان تساعد إنه ينتشر ويظهر في الاقتراحات. ما تتفرجش وتمشي، على الأقل ادعمنا وادعم الدعوة بإعجاب. متى المسكين اعترف إن الإنجيل الحالي اللي هو الإنجيل ده غير صحيح ويجب أن تحذف منه بعض النصوص. إنجيل مرقس في الكتاب المقدس المنتشر بين أيدي المسيحيين العرب مكون من 16 إصحاح، والإصحاح 16 مكون من 20 فقرة. لكن علماء كتير منهم الأب متى المسكين يرون أن الإصحاح الأخير في إنجيل مرقس يجب أن يتوقف عند الفقرة 8، وأن الفقرات من 9 ل 20 ليست ضمن الإنجيل، لدرجة أن الأب متى المسكين رفض أن يشرحها. طبعا هذا ليس كلام الأب متى المسكين وحده، لكن غالبية العلماء متفقون على هذه المعلومة لأسباب كثيرة، منها غياب خاتمة مرقس عن أهم المخطوطات وأقدمها مثل الفاتيكانية والسينائية. المهم الفيديو ليس الهدف منه نقد خاتمة إنجيل مرقس، إنما لعرض اعتراف الأب متى المسكين والتعليق عليه. وإن شاء الله سيكون لنا فيديو مفصل قريبا عن خاتمة إنجيل مرقس. يا ريت نفهم النقطة دي كويس، لأن أنا عارف إن هلاقي مسيحيين داخلين في التعليقات يدافعوا عن الخاتمة ومش هيعلقوا على كلام الأب متى المسكين اللي هو هدف الفيديو أساسا، زي ما عملوا في فيديو اعتراف يوحنا ذهب الفم. وقبل أن أقرأ كلام الأب متى المسكين لابد أن نطرح هذا السؤال المهم والخطير: هل الأب متى المسكين وغيره من العلماء والآباء الأوائل منحرفون وضالون وهراطقة بسبب رفضهم لخاتمة الإنجيل؟ ولا عادي الموضوع مش مهم، واللي عاوز يحذف يحذف واللي عاوز يضيف يضيف ولن يؤثر ذلك في إيمانه؟ خلونا نقرأ كلام الأب متى المسكين ثم نعلق عليه. الكلام في كتاب الإنجيل بحسب القديس مرقس دراسة وتفسير وشرح أول وأقدم الأناجيل. يقول في صفحة 622: نجد في إنجيل مرقس الآيات الإصحاح 16 الفقرة من 1 ل 8 مسجلة بقلمه وروحه وقد شرحناها. أما الآيات 12 الباقية من 9 ل 20 فقد أثبتت أبحاث العلماء المدققين أنها فقدت من الإنجيل. بيقول إن الأبحاث العلمية أثبتت إن خاتمة إنجيل مرقس ضاعت. 12 فقرة موجودة في كتابك المقدس الحالي. الأب متى المسكين بيقول إنهم المفروض ما يكونوش في الكتاب، وإن الخاتمة الحقيقية ضاعت. وده كلام الغالبية العظمى من العلماء المتخصصين. طبعا مش هفصل الموضوع زي ما قلت دلوقتي، لأن الهدف من الفيديو مش التفصيل في نقد خاتمة إنجيل مرقس، لكن كما قلت هي غائبة عن المخطوطة السينائية والفاتيكانية من القرن الرابع الميلادي، وهما أهم مخطوطتين للكتاب المقدس، وأسلوب الكتابة مختلف تماما عن باقي الإنجيل. وهيكون لنا زي ما قلت فيديو مفصل عن هذا الموضوع إن شاء الله قريبا جدا. يكمل الأب متى ويقول: وقد أعيد كتابتها بواسطة أحد التلاميذ ال70 المسمى بأرسطون، وهذا التلميذ عاش في القرن الأول
وهذه الآيات 12 جمعها أرسطو من إنجيل يوحنا وإنجيل لوقا ليكمل بها القيامة. يقول إن الخاتمة الحالية لإنجيل مرقس لم يكتبها مرقس، وإنما كتبها واحد من التلاميذ اسمه أرسطو، كتبها بعد أن ضاعت الخاتمة التي كتبها مرقس. والمعلومة دي مصدرها مخطوطة أرمينية مكتوب فيها قبل الخاتمة مباشرة، مكتوب في نص السطر بالخط الأحمر، مكتوب بواسطة أرسطو. فبعض الناس منهم الأب متى المسكين ظن أن المقصود هو أرسطو الشيخ، وهذا مجرد ادعاء يفتقر للدليل، لأن هذه المخطوطة من القرن العاشر الميلادي، وبلا شك هناك آلاف الأشخاص من القرن الأول للقرن العاشر لهم نفس الاسم. فما الدليل على أن عبارة بواسطة أرسطو المقصود بها هو أرسطو الشيخ نفسه؟ المهم أن الأب متى المسكين بيكمل ويقول: هذه الآيات لم نتعرض لها ولم نشرحها. رفض أن يشرحها لأنه يعتقد بعدم أصالتها في الإنجيل، حتى أنه بعد أن شرح النصوص من 1 ل8 لم يكمل باقي الإصحاح اللي هو 12 فقرة من 9 ل 20، وقال في صفحة 631: بهذا يرتاح ضميري إذ أكون قد قدمت للقارئ مفهوما حقيقيا عن القيامة بما يتناسب مع الجزء الضائع من نهاية إنجيل مرقس. لم يشرح هذه الفقرات ويقول إن الخاتمة الأصلية ضاعت. كلام واضح وصريح. يكمل بعد ذلك ويعطي احتمالا آخر لعدم وجود خاتمة الإنجيل، فيقول: بل ربما يكون هذا القديس البارع قد قصد أن يترك الحديث عن القيامة غير منتهٍ كدعوة منه لقارئ إنجيله أن يمتد بالتأمل الحر في معنى القيامة. يعني هو متأكد من عدم صحة الخاتمة الحالية، ويقول إن العلماء أثبتوا إن الخاتمة الحالية غير صحيحة، وإن الخاتمة الحقيقية قد ضاعت، أو ربما إن مرقس لم يضع خاتمة للإنجيل وتوقف عند الفقرة 8 فقط. أعتقد إن هذا اعتراف واضح وصريح جدا بإن الإنجيل اللي في إيدك الآن، الإنجيل اللي في إيدك الآن يا زميلي المسيحي، به فقرات يجب أن تحذف. الكلام ده من وجهة نظر كثير من العلماء منهم الأب متى المسكين. ولو أنت تحررت وبحثت بصدق ستصل لنفس النتيجة، بل ستصل إلى يقين بتحريف الإنجيل، يقين لا يقبل الشك. هيجي واحد يقول لي: بس الخاتمة ما غيرتش حاجة في الرسالة، ما غيرتش أي حاجة في رسالة الإنجيل. وده معناه إن ما عندكش مشكلة في تغيير النصوص طالما الرسالة مش هتتغير. ما عندكش مشكلة في إضافة 12 فقرة للإنجيل وتقديسهم، وكل مخطوطة غير التانية، وكل أب غير التاني، وكل عالم غير التاني. ومن أدراك أن الرسالة لم تتغير بسبب تحريفات غير هذه؟ طالما مبدأ التحريف مقبول عند الأوائل، فما المانع من التحريف لأغراض لاهوتية وعقدية؟ يعني إذا كان مبدأ التغيير موجود، وإن الكتاب غير معصوم، وإن النساخ بيغيروا ما جاء في الوحي، فما المانع من وجود تحريفات أكثر وأخطر من ذلك؟ ووجود تحريف واحد معناه عدم عصمة النص. الخلاصة: هذه شهادات علماء الكنيسة وليست شهادة القرآن ولا شهادة أحمد سبيع. فإلى متى يصر بعض المسيحيين على العناد والمكابرة بعد كل هذه الأدلة والبراهين؟ انتهى الفيديو. إذا استفدت منه اضغط لايك وانشره من المهتمين لتعم الفائدة، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال باتريون ورابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.